الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 8 من أكتوبر. الجيش الروسي يواصل عمليات التقدم ويسيطر على بلدتين في اتجاه زابوروجي، فيما وحدات الجيش الروسي تواصل توسعها في جبهة ميرنوغراد وكذلك في اتجاه سيفيرسك. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية، ورجاء دققوا بالمعلومات التي سأقولها حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. لنبدأ مباشرة بما حصل في زابوروجي. وحدات الجيش الروسي تمكنت من السيطرة الكاملة على بلدة نوفوهيروريفكا. هنا دخلت وحدات من اللواء 60 والفوج 394 وسيطرت على كامل هذه المساحة التي تتضمن البلدة أيضا. عمق التقدم للقوات الروسية في هذا الاتجاه بلغ 2.35 كيلومترا و4.13 كيلومتر. عمليات الجيش الروسي هنا قوية ومستمرة، ويندفع الجيش الروسي باتجاه البلدات هنا نحو بافليفكا ونحو هذه المنطقة كراسنوهيرسكي، وأيضا للوصول على طول النهر. وحدات الجيش الروسي تحاول يكون قول تأمين كامل هذه المنطقة غرب النهر. وخلف هذه المنطقة توجد المنطقة السكنية التي تحدثنا عنها كثيرا، أنها خط دفاع يعتمد عليها الجيش الأوكراني لمواجهة الجيش الروسي. لذلك حاليا وحدات القوات الروسية تحاول تأمين كامل هذه المنطقة وصولا إلى هذه البلدات وما بينها. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. دعوني أذكركم أن اللواء 60 والفوج 390 لديهم خبرة كبيرة في العمليات القتالية، لذلك أوكلت إليهم هذه المهام الصعبة هنا. أما فيما يتعلق بالعمليات في الجنوب هنا، القوات الروسية تمكنت من السيطرة على قرية أوخوتنيشي. تقدمت الوحدات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري وسيطرت عليها. عمق التقدم للوحدات الروسية هنا بلغ 2 كيلومتر بامتداد 3.88 كيلومترا. هذا التقدم أيضا نفس الأمر، كله يقع شرقي النهر على طول هذه المنطقة. والوحدات الروسية تحاول استكمال عمليات التقدم وصولا إلى النهر في هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه هنا. كذلك الأمر تحاول القوات الأوكرانية الدفاع قدر الإمكان، لكن الجيش الروسي على ما يبدو مستعد لعملية واسعة ضخمة في هذه المنطقة، تعتمد على الضغط أكبر قدر مساحة واسعة في هذا الاتجاه كله. كذلك الأمر تستمر المعارك بشكل كبير في محيط فيربوفي. هناك عمليات قوية جدا يخوضها اللواء 37 من الجيش الروسي باتجاه فيشنيفي هنا، وهناك عمليات يخوضها الجيش الروسي تحديدا قوات اللواء 36 باتجاه أوليكسيفكا. هناك في هذه المنطقة تحديدا طبعا هناك مساحات قتال متنوعة ومختلفة. الروس أحيانا يدخلون ثم يعاود الأوكران الدخول. هي أشبه بمنطقة رمادية لكن لصالح القوات الأوكرانية، لذلك لم أعدل خريطة السيطرة. ولكن حاليا تراهن وحدات القوات الروسية على الدخول عبر أحزمة الغابات هذا للوصول إلى البلدة والسيطرة عليها. تقاتل في الطرف الآخر القوات الأوكرانية من اللواء 17 واللواء 118 في هذا المنطقة في محاولة لإيقاف القوات الروسية في هذا الاتجاه، خاصة وأنه اتجاه هام. وهذا الاندفاع الروسي الكبير الذي تحاول القوات الروسية تنفيذه تراهن القوات الأوكرانية كما أشرت لكم عدة مرات وكما رسمتها على طول هذه المنطقة لاحتواء هذا الهجوم الكبير. فهل ستستطيع القوات الأوكرانية ذلك أم ستنجح القوات الروسية؟ ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. فيما يتعلق بالعمليات التي تجري في اتجاه أيضا دنيبرو، تقدمت الوحدات الروسية في إيفانيفكا. هنا داخل البلدة بدأت وحدات الجيش الروسي بالعبور والسيطرة، وقد سيطرت على كامل هذه المساحة. هنا يوجد نهر يفصل المنطقة، لذلك أحبائي يعني المساحة تلاحظونها مختلفة. طبعا هذا التقدم هو بعمق 1.5 كيلومتر وبعمق 1.15 كيلومتر. عملية سيطرة الوحدات الروسية هنا تأتي كما أشرت لكم نحو 3 مرات عبر الضغط على الوسط، منع الإمدادات من الوصول ورصدها على طول هذا الطريق الرئيسي الذي يأتي من الشمال. كذلك الأمر بعد قطع الإمدادات تبدأ القوات الروسية بالتقدم، وهو ما حصل. وأيضا بطبيعة الحال القوات الأوكرانية التي كانت منتشرة في هذه المنطقة قد اضطرت للتراجع
بعد أن كانت القوات الروسية قد سيطرت. عمليات واسعة مستمرة وضغط كبير من الجيش الروسي. ما الذي حصل في ميرنوغراد؟ هنا وحدات الجيش الروسي تقدمت في اتجاهين، نحو المدينة وفي الجبهة الشمالية. سنبدأ بالجبهة الشمالية، حيث تخوض القوات الروسية معركة مفتوحة مع القوات الأوكرانية. استطاعت الوحدات الروسية هنا السيطرة على هذه المساحة. نتحدث عن وحدات اللواء 132 من الجيش الروسي، تقدمت بعمق نحو 2 كيلومتر بامتداد 4.7 كيلومتر. هذا التقدم هو باتجاه توريتسكي كما تلاحظون. وفي نفس الوقت عبر هذه المساحة الجيش الروسي عاد إلى الطريق الرئيسي الذي يصل باتجاه روسكي وباتجاه فيسيري. تحاول الوحدات الروسية التقدم. لذلك على ما يبدو حتى لحظة لا معلومات متوفرة، ولكن هذه العمليات تحتاج قوة. وعلى ما يبدو الروس وضعوا قوة في هذه المنطقة. كوكولا استثمروا بقواتهم الموجودة هنا، ربما استخدموا قوات جديدة لا أحد يعلم، وبدأوا سلسلة هذه الهجمات. هذه الهجمات لا تقتصر فقط على هذا الاتجاه، بل كما قلت لكم يحاول الجيش الروسي ضغط باتجاه سوفيفكا إن كنتم تذكرون، ثم تبعها هجمات باتجاه توريتسكي. استطاعت طبعا السيطرة على هذه المساحة مساء أمس، وطبعا تستمر العمليات بشكل كبير في هذا الاتجاه. كذلك الأمر في الجهة الغربية باتجاه دوبروبيليا، هناك عمليات واسعة للجيش الروسي في المناطق التالية: باتجاه نوفيشاخوفي، ومن نيكانوريفكا باتجاه فانيفكا، وفي محيط فيلني. لذلك لنرى إلى أين ستؤول الأمور. لا تغيير الخرائط إلا حتى يتم تأكيد أي سيطرة، سواء دوما إن كانت للروس أم للأوكران. أما فيما يتعلق بالعمليات التي تجري باتجاه المدينة، هنا حنتحدث عن منطقة أقرب إلى ميرنوغراد ولكنها في نفس الوقت باتجاه بوكروفسك. هذه المنطقة هي في جنوب شيفروني ليمن. تحاول القوات الروسية التقدم والسيطرة، وقد استطاعت السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. طبعا هي بعمق 930 مترا بامتداد 1.62 كيلومترا. هذا التقدم تحاول القوات الأوكرانية احتواءه عبر الدفاع في هذه المناطق التي يمكن من خلال اتخاذها مقرات واحتواء الهجوم الروسي. تحاول القوات الروسية الاقتراب من ميرنوغراد وبوكروفسك قدر الإمكان. هذا الضغط من هذه المنطقة لا يمكن الحديث عنه بشكل مباشر أنه ضغط كبير يجب أن يترافق مع توسيع للمساحة. ولكن ربما قد يكون في نقاط هامة، خاصة لماذا؟ الأوكران كما تلاحظون نشروا تحصينات في هذه المنطقة، خنادق مضادة للدبابات، وبالتالي السيطرة على الفتوحات في هذه المنطقة، الثغرات الموجودة قد تساعد في رصد القوات الأوكرانية واستهدافها. وبالتالي تتحول الدفاعات الأوكرانية إلى عامل سلبي بالنسبة لهم وعامل مساعد للقوات الروسية لضبط الوضع، ضبط الإمدادات الأوكرانية باتجاه مدينتي ميرنوغراد وبوكروفسك. عمليات واسعة مدروسة لنرى إن كانت ستستمر أو إن كانت القوات الأوكرانية ستشن هجمات مضادة في هذه المنطقة. خاصة تذكروا كلامي إنها معركة متقلبة دوما. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه سيفيرسك، عادت القوات الروسية تفعيل الهجمات بشكل كبير بعد عملية رصد واستهداف من المجموعات الموجودة والمنتشرة هنا. تقدمت الوحدات الروسية وسيطرت على هذه المساحة. هي بعمق 840 مترا وبعرض 1.44 كيلومترا. هذا التقدم تحاول القوات الروسية أيضا قدر الإمكان السيطرة على هذا الموقع باللون الأخضر كما تلاحظون، وطبعا التوجه لاحقا نحو جنوب المدينة. هذا كان كل شيء أحبائي حتى المساء. أي جديد سوفكم به لاحقا. رجاء تأكدوا دوما من مشاهدة جميع الفيديوهات. هذا الفيديو الثالث لليوم. أي جديد سأتابع معكم. شكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.